عليكم، كيف نتوما؟ بخير، لاباس؟ انا كناشد جميع الاخوان اللي كيعملوا الخير، سواء في تطوان او خارج تطوان، داخل المملكة المغربيه، انهم يساعدوا واحد الطالب، واحد الشاب اليافع الفلسطيني اللي كيقرا في ماستر القانون وسائل الاعلام، اللي جا واحد المرض خبيث خبيث جدا وهو السرطان، اللي ما كنتمناوه حتى شي بشر، مهما كانت الديانة ديالو ومهما كانت الانتماء ديالو، مهما كاين اي حاجه، ما كنتمناوش هذا المرض الخبيث. اناشد واطالب وكنقول لكم الله يرحم والديكم، ساهموا في انقاذ هذا الشاب اللي ما كيبغي، اللي مرض نفسيا، لانه ما باغيش يمد يده، متعفف ان يمد يده. احنا كمسلمين كنتمناو نساعدوه. هو طالب عربي فلسطيني. هنا غادي نكونوا ساهمنا في انقاذ فلسطيني وكأننا أنقذنا فلسطين. ما قادرينش ننقذوا أرض، على الأقل ننقذوا المواطنين ديالها. كيطالبكم هاد الانسان وكيترجاكم، وكنترجاكم حنايا كطلبه معاه وكزملاء ليلو بانك تساعدونا، سواء ماديا سواء معنويا، توصلونا لجمعية لاله سلمى. والله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير.